اول ظاهره في المغرب بان هذا ولا فيك الجهد ديال شي 10 ولا 12، 1 2 3 4. الدنيا راه واقفة فيها. سيدنا واحد، السلام عليكم. واش عمركم شفتوا شي جدي كيتحلب؟ خليكم معنا نكتشفوا هاد الطفرة خالد الطلبه. مرحبا سيدي. باش تقول لي جدي كيتحلب راه ما يمكن. وسيدي راه ممكن، ما تيقتونيش، يلا عاود لينا على هاد الطفرة سيدي محمد، واش درتي حتى لقيتيها؟ دابا فاش نزل له الحليب بان راسو، ماشي ما كيحتاجش ليه يقلبوه، بان البزازيل ديالو عامرين بالحليب. الحمد لله خيرنا بها الله. حنا كيجيو الناس يشربوا ديك الحليبه للدواء، حنا الحمد لله صحاح، ما مرض ما والو. كيداوي الله يحفظ ال cancer، كيداوي المرض الخايب ديال المغرب، ما كاينينش بمره. اول ظاهره في المغرب بان هذا. زيد تشرب الحليب ديالك. يلا. زوين زوين، غادي تبرا ولا فيك الجهد ديال شي 10 ولا 12 راجل. هكذا. اللي صحيح تبارك الله، 1 2 3 4. ودابا العتروس شفناه، الحليب شربناه، والله يدير شي تاويل الخير. الدنيا راه واقفة فيها العجب. وكيف العادة خلونا لنا ارائكم وتعليقاتكم حول هذا الموضوع، وتابعونا على قناتكم قناة ميكرو مغربي.